عندنا الخروف 250، العجل نبيعوا فيه 150، اللحم ما شاء الله، عندنا اللحم صافي هبره 220، عندنا مرقاز 130، مرقاز عادي، عندنا مرقاز spécial 170. هذه هي سلعه ما شاء الله. هذا المذبحة تاعكم؟ المذبحة تاعنا، ايه. المذبحة لهنا الحانوت. ايه، مذبح، ايه. سلعه فريد. سلعه ما شاء الله، الحمد تاع بلادنا احنا. جاي شهر رمضان ان شاء الله، قولوا les clients تاعكم. قولوا لهم مرحبا بهم، سلعه صافية، سلعه ما شاء الله تاع بلادنا. رشفة الصباح بلا بها اي ما درنا والو.